معاكم الملك رضا، واليوم راح نحتفل بال50 أو شوي ب53 مشترك. وهاي الشغلة من هاي الشغلة أشكركم من كل قلبي، من كل وصلنا لل50، فمعناته احنا قد وصلنا الى ربع الطريق الى المليون. فانا اشكركم على ال50 او 53، فهسه دور نفجر ال50. الو، عادي نفجر هسه. وهسه جماعة، الهدف ال100. الفيديو الجاي، الهدف الجديد هو ال100. احنا هسه وصلنا الى ال50، هسه ال100، ال100 مشترك، ال100 المشترك، هدف ال100 مشترك. يلا نبدي.